أنس بن مالك رضي الله عنه في الحديث رواه مسلم: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا قط أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا مسست ديباجا ولا حريرا ولا شيئا قط أليان من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. خدمته 10 سنين وإني أتمنى أن ألقاه يوم القيامة فأقول له: يا رسول الله خويدمك أنس. اللهم صل على سيدنا. أحيانا أنس كان يحلف على النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يمتثل أمره. تخيل هذه. يقول أنس: مرة بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لشيء فقلت له: والله لا أذهب. تخيل هذه، يحلف على النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يمتثل. أنس غلام، النبي صلى الله عليه وسلم يفهم فيقول: أذهب. فلما ذهب في الطريق وجد صبية يلعبون فوقف يتفرج فيهم ونسي الحاجة التي للنبي صلى الله عليه وسلم. قال: فأحسست بيد تمسكني من خلفي فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أذهبت يا أنيس؟ بنت صغير حبيب يا أنيس، وهو يحلف أنه لا يصنع. يا أنيس، ذهبت يا أنيس.